اليوم نعز المرتضى. اليوم نعز المصطفى. اليوم نعز المصطفى. اليوم نعز المرتضى. ملعون من شب الحطب على باب بيت النبي. العن ملعون من شب الحطب على باب بيت النبي. عزاء اليوم، مصاب اليوم، فاتحة كبرى اليوم. ابنة رسول الله مظلومة مقهورة مقصوم حقها منذ في السماء وويلاه وفاطمتاه ومصيبتاه. ملعون من شب الحطب على باب بيت النبي. ملعون من شب الحطب على باب بيت النبي. اليوم نعز المصطفى. موفقين مأجورين إن شاء الله. جزاكم الله ألف خير. رحم الله من ذكر القائم من